هاك ستيلو وسير تمشي تقرا على راسك، سير تمشي تشقى على راسك. انا عارف بلي نتوما متحمسين انكم تمشيو تقراو، انا عارف بلي نتوما متحمسين تدخلوا للاقسام. بنادم كيفاش كيفيق في الصباح؟ كيفيق ب énergie، طاقة وحيويه، فهمتي؟ كيدير، فهمتي، وكينوض كيشرب كاس ديال الحليب، فهمتيني، شوية ديال الكغاتان، شوية ديال شي لعبه، فهمتيني، وكيمشي. هذا الشيء هذا بالنسبة للانسان النشيط. هراك الانسان الغير نشيط كيفيق مع الصباح، فهمتي، فايق وما حاملش راسو وما كيتكسلش، نايض وكيسب: تفو على نهار، تفو على ليله، تفو. حنا ما عرفناش علاش كنقراو. خويا، كتقرا باش انك دير شي معلومات في دماغك. واك ستيلو وسير عاوتاني تلقى ملف ازرق، دفتر مربعات صغيره. الحمد لله تفكينا من هادشي. هذه هي اهم حاجه، فاش كدوز مثلا القراية وكتخدم كتبقى تقول الحمد لله دزت داكشي، كتحس به ماشي ما كانش قرايه، لا، كتحس به كان تعذيب نفسي. تخيل معايا، انا كنت نمشي نقرا، كندخل من الصباح حتى العشيه، كنخرج انا بحال كنت في السجن، السجن، السجن. تولا الربعه كنكونوا خارجين كاملين، عاد كنبقاو تجينا ديك l'énergie وكنبقاو نهللو: واه وخرجنا. التلاميذ ما كناش كاع كنحبوا المدرسه. كان عندنا واحد الاستاذ كان تيجي حتى حدا راسي وكان فمو خانز، ما نكذبش عليك، كان فمو خانز، وتيقول لي: واش فهمتي؟ داكشي اللي كنكون فهمتو اصلا فاش كنشم ريحته كيطير ليا من دماغي. تبقى نقول له: اه فهمت، صافي، غير صافي. كل مرة تيجي تيضرب دويره وتيتمشي، فهمت، تيسرح داك الاكسجين الغير لائق، كيسرحوا ليا انايا، صافي، وكيمشي كيخليني سخفان. وبالنسبة للناس اللي غادي يدخلوا يقراو، الله يجازيكم بالخير، دروسكم نهار بنهار وحفظوهم، ماشي نتايا حتى الباك او la fac او الامتحانات عاد كتبقى تجبد الدفتر هذا كامل وكتبقى شنو نحفظ، شنو نخلي، هذه ما غيحطوهالناش، هذه ما قراوهاش لينا، هذه ما درناهاش، هذه ما كملتهاش، ما plan توزع. هذا راه بحال كتقلب على السقوط بعينه. بالنسبة للبنات، الله يجازيك بالخير، الله يجازيك بالخير، صيفطاتك ماماك باش تقراي، ما صيفطاتكش ماماك باش ديري les relations. الله يرضي عليك، الله يرضي على بنتي. الا جا عندك شي واحد قال لك: واش نديرو relation؟ قول له: non، انا جيت نقرا، فهمتي؟ ماشي صيفطاتك امك تقراي وانت قاصده الغابه، راه صيفطاتك امك للمدرسه. واش دير امك انت مجاريه لك المواره؟ ما جارينهم لكش. وبالنسبة للشباب، الله يرضي عليك اولدي، صيفطاتك ماماك تمشي تقرا، ما صيفطاتكش ماماك التكيفات، فهمتي؟ صيفطاتك حتى نتايا المدرسه، ما صيفطاتكش للجرده وكدير الكاله وبارك على صاحبك: شوفي واش عينيا حمر، شوف شوف واش عينيا حمر، عيني ما حمرش ونبغى ندخل الدار نجي مبواق. اوه لا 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 لا، صيفطوكم تقراو، ما صيفطوكمش ديروا داكشي. راه جل انهم بنادم كيدخل البرية للجسد ديالو في الاعدادي وال lycée، لانه ما كيبقاش واحد ال contrôle. الوالدين، contrôlيو ولادكم، الله يجازيكم بالخير. ان شاء الله يكون عندكم موسم دراسي جميل ورائع. بالنسبة للاساتذه، استقبلوا الدراري بوجوه مبتسمه، ماشي انت الدري داخل وتيقول بغيت نمشي للطواليت، كتقول له: انت يا الصيف كله ما مشيتيش للطواليت، اش تقول استاذ؟ اش تقول يا استاذ؟ داك زعما انت تبارك الله قاري وعالم وفاهم، اش تقول؟ كيفاش بغيتي السيد يبقى شاده مزيره عنده؟ فكنتمناو موسم دراسي للجميع مزيان، ونوضوا في الصباح بكري، نعسوا بكري. هانتوما راه كنوصيكم زعما، راه فهمتي، فيديو توعوي توعوي، ماشي الشخير. انت ناعس 3 ديال الصباح وباغي تفيق مع 7 ب top énergie عندك، لا خويا، فهمتي، الا ما ضربتيش الماحيه راه ما تمشيش هو هذاك، فهمتي، الماحيه ولا ما دير لك والو، خاصك الفاه باش تفيق وتحلو لك عينيك. كاين واحد النوع تيقول: شوف، قهوه، قهوة كتحل المشاكل. كيبقى يضرب في قهوة في قهوة في قهوه، الزبيب، التمر على الصباح. بالله عليك، ديك المعدة ديالك كي غتكون على الصباح ضارب نتايا القهوة على الصباح؟ اما خلاص، انا كنت قدرت نفهم كلشي الا اللي كيمشي للمحلبه وكيضرب اللوبيا واتاي معاياش مع 7 الصباح. 7 الصباح حتى تضرب اللوبيا، 7 الصباح حتى تضرب اللوبيا. خويا، نتفهم تضرب واحد نص باكيطه مع اتاي فيها زويته فرميجه، خويا اللوبيا. وكاين اللي كيدير stage الوحش، اللوبيا بالكرعين. اخويا اخويا، ماذا تفعل؟ فال تيقول لك العقل الصحي في الجسم الصحي، ولا ما عرفت، ولا تيقول العقل السليم في الجسم السليم. الانسان ياكل شي حاجة مزيانه على الصباح، فيها البروتين، فيها الفيتامين. صاحبي، اللوبيا صاحبي، شنو باغي دير لنا؟ النووي تما في القسم تفرقع ولا مشات تلقاها، راه صافي القسم كله كيتبوق، النووي تيخرج هو ما تيخرجش الريح. بالنسبة للوالدين، دابا غادي ندوي معكم جديا. بالنسبة للوليدات، الله يرضي عليكم، الوالدين راه دقه مورا دقه، حاجة مورا حاجه، رمضان، العيد، العيد الكبير، العيد الصغير، فهمتي، بزاف بزاف ديال الحوايج، فهمتيني، داروهم الصيف، خسروا فيه فلوس، سافرتوا. اذا فاش تدخل المدرسه، الا شتي شي كتاب، دفتر ما محتاجوش، ما تضيعش فيه والديك. لباس، ما تضيعش والديك. دي واحد اللبسه اللي تدخل بها المدرسه، ما تمشيش وتشد والديك في 14 لبسه، 15 لبسه. هذه انا كنت تنشوفها حتى في الناس اللي قرب ليا، تيمشي مع والديه كيشدهم في سبرديلات غاليين، كيقولوا لا ما نمشيش للسوق، فهمتي. سيروا للسوق مع والديكم، جلسوا معاهم. الا قال لك باباك ما عندكش، ما عنديش. ولدي هاد الساعة هادي، جبت شي لبسه قديمة عندك ما عمرك لبستيها ولا لبستيها مرة واحدة، ولبسها وسير بها المدرسة ودير الدخول المدرسي ديالك عادي، ما يبقاش فيك الحال. لانه راه الوالدين قلت لك راه حاجة مورا حاجة، حاجة مورا حاجة، المسؤوليات غادا وكتزاد، الظروف غادا وكتزاد، مشاكل غادا وكتزاد، اسعار غادا وكتزاد. فحنا ولادهم خصنا نرحموهم. انت دابا ولدو خصك ترحمو، surtout الناس الابتدائي، collège، lycée، فهمتي. انا كنعرف دراري كيخدموا مثلا في الصيف كيفشكروا باش انه يمشي ويجيب مثلا ادوات ويجيب باش يخفف على والديه. اذا كنقول لك تحياتي ليك، انت اللي ما قديتيش تنوض تخدم مثلا، ولا مازال صغير، ولا ما خلاوكش والديك، فانك ترحمهم وترأف بهم. وانه مثلا عندك شي ستيلوات بحال هادو كاينين عندك قدام، بلا ما تقول له شريهم لك، دفاتر مثلا كتبتي مثلا في شي دفتر جوج المرات ولا ثلاثة قطعهم، فهمتي، وسير بهم. راه حاجة طبيعية، ما تقولش لا دابا انا خصني كلشي من اول وجديد، لانه راه غتدعق والديك. فرحم والديك باش الله سبحانه وتعالى يرحمك. وقراو، لان القراية واحد الحاجة راه مهمة. ما تسمعش دوك الناس يقولك لا لا قريتي راش غدير، فهمتي. دور عنده قول له نتايا فين قريتي، حداش قريتي، وركز ليا. فاش يقول لك شي واحد قريت ديت الدكتوراه ولا كذا، قول له واش ديتيها باجتهاد ديالك ولا ديتيها بالنقيل، لانه راه كاين فرق كبير بين دايها بالنقيل وبين دايها بالاجتهاد ديالو. لانه اللي دايها باجتهاد ربي سبحانه وتعالى ما عمره ما كيضيع شي واحد، الله كاين ما عمره ما غيضيعك. الا مشيتي وحفظتي وقريتي واجتهدتي بالليالي، ما كاينش اللي غادي يحيد لك واحد المنصب اللي ربي سبحانه وتعالى كتبو لك. فاقرا واجتهد، الله سبحانه وتعالى راه ما ضيعش، لكل مجتهد نصيب. فالله يجازيكم بالخير، قراو، ومن دابا درس بالدرس ديالو، حفظوا، راجعوا، دخلوا الدماغ ديالك، ما تخليهاش حتى الاخر. الناس ديال الباك وكذلك الناس ديال الباك حور اللي غيدفعوا في شهر 11، نتوما الله يوفقكم والله يوفق الجميع، وتبارك الله عليكم. هذا فيديو خفيف ظريف ليكم، كنشجعوكم فيه وكنضحكوا معكم فيه، وتبارك الله عليكم. نشوفكم في الفيديو الجاي. الا بغيتي تشوفنا مرة اخرى ما عليك الا دير هاد like هادي و commentaire و abonner باش مرة اخرى تشوفنا.